كثير بتواجدي هنا في قاعة ابن خلدون. واليوم حفل كان ما شاء الله، كان موعد يعني مع الجمهور العاصمي. ان شاء الله تكون هاد la soirée عجبت، نالت اعجاب الجميع. نشكر كثير جزيل الشكر مؤسسة فنون وثقافة الجزائر العاصمة على يعني تنظيم هذا الحفل وسماحها يعني للفنانين هكذا باش يتلاقاو مع جمهورهم في العاصمه، خاصة احنا الفنانين اللي هكذا بعاد من تلمسان وهران et cetera. Donc c'est une occasion حنا لينا باش نتلاقاو مع جمهورنا في البهجه. ان شاء الله نعطيكم موعد ربما في حفلات مستقبليه. و voilà, donc à très bientôt ان شاء الله. يعطيكم الصحه. الوحش.